هي دي القصة الحقيقية ليسوع المسيح اللي عاش على الأرض من 2000 سنة. وما نعرفش إزاي الأطفال اكتشفوا حقيقة يسوع، لكن يمكن بالطريقة دي. تفتكر حد شافك؟ لا ولا أنا. وأنت؟ ما اظنش. بينا، يلا بينا. ما يهمنيش كلامك يا بنيامين، والحقيقة يسوع جه من عند الله. كل ده عشان عمل معجزات؟ ممكن يكون ساحر. طب ايه معنى اللي بيحصل ده؟ هو كده، مش لازم افسر لك كل حاجة. محدش يعمل معجزات غير ربنا. تقصد يعني زي تفتيح عيون العمي؟ مش مصدق كلمة من الكلام ده. أنا أصدق. بتعملي ايه هنا يا سارة؟ نسيت أكل الحمار، ولما سمعتك بتتكلم عن يسوع حبيت أعرف بتقول إيه. وإيه اللي تعرفيه عن يسوع؟ أعرف كتير. تيتا تعرف مريم أمه، وحكت لي حاجات كتيرة عنه والطريقة اللي اتولد بيها. دي قصة هايلة فعلا، حقيقي. مريم كانت عايشة في الناصرة وما كانتش متجوزة، بس كانت هتتجوز راجل اسمه يوسف. وفي يوم ربنا بعت لها الملاك جبرائيل. ما تخافيش يا مريم، انت ربنا راضي عنك. انت هتحبلي وتولدي ولد وهتسميه يسوع. ازاي ده يحصل؟ انا مش متجوزة. روح الله القدوس هيحل عليكي، وعشان كده الابن اللي هتولديه هيكون قدوس وهيدعى ابن الله، وملكه مش هيكون له نهاية. طب ومريم خافت من الملاك؟ انا لو جالي ملاك يكلمني بالتأكيد اخاف. وحصل ايه بعد كده؟ يا أهل الناصرة، والحكومة أمرت إن كل واحد يروح يتسجل في نفس البلد اللي اتولد فيها. يعني الواحد يسجل اسمه في سجلات كده. لازم يسجل اسمه في المكان اللي فيوسف خد مريم وراحوا بيت لحم، البلد اللي اتولد فيها. ولما وصلوا لقيوا الدنيا زحمة جدا وما لقيوش مكان يبيتوا فيه. الست ممكن تولد ومحتاجين مكان. المكان الوحيد اللي لقيوه كان اسطبل حيوانات زي هنا يعني؟ تقريبا كده. وفي الليلة دي اتولد يسوع. وقرب الاسطبل كان في رعاة عند الجبل، كانوا بيحرسوا غنمهم. وفجأة شافوا ملاك. النهاردة وفي مدينة داوود اتولد لكم مخلص، هو المسيح الرب. وعلى طول راح الرعاة يشوفوا المولود ولقيوه نايم في المعلف. تصوروا، اضطروا ينيموه في صندوق زي اللي بياكل فيه حماري. وبعد ما اتولد يسوع خدته مريم ويوسف على الهيكل في أورشليم، وهناك قابلوا راجل مؤمن بربنا اسمه سمعان. يا رب، تقدر تاخدني بسلام دلوقتي زي ما وعدت؟ ربنا كان وعد سمعان إنه يعيش لحد ما يشوف يسوع، لأني بعيني شفت خلاصك اللي جهزته لكل الناس. بركة ربنا معاكم. وهيكبر يسوع ويكون هو المخلص اللي ربنا اختاره علشان يسامح الناس على الغلط اللي بيفكروا فيه ويقولوه ويعملوه، يعني الخطايا. يعني يسوع كان طفل ودلوقتي بقى راجل، يعني عمره ما كان قدنا؟ لا طبعا. تيتا حكت لي إن يسوع جه مع مريم ويوسف لأورشليم وهو عنده 12 سنة، وراح الهيكل وكان بيتكلم مع القادة والمعلمين. مين ده اللي بيسأل كل الأسئلة دي؟ ده ابني، واحنا من الناصرة، من فضلك سامحه.
بعد كده رجع يسوع مع مريم ويوسف، وكان بيكبر في السن وفي الحكمة كمان. وخلوا طرقه مستقيمة، كل أرض واطية هتتردم وتعلى، وكل جبل عالي هيتحدث. وراح مرة يشوف قريبه يوحنا المعمدان. يوحنا كان بيعمد الناس اللي آمنوا بربنا، وعمد يسوع في نفس اليوم. والناس اللي كانوا هناك سمعوا صوت من السما بيقول: انت ابني الحبيب اللي بيرضيني. وعمل ايه بعد كده؟ كان بيروح من مكان لمكان يعلم الناس عن ربنا. أهلا. أهلا. وبعدين رجع الناصرة، بلده اللي اتربى فيها. ومرة راح الهيكل فطلبوا منه يقرأ من الكتاب المقدس كلمة الله، والجزء اللي قراه كان بيتكلم عن إن ربنا هيبعت يسوع عشان يخلي الناس يرجعوا يعيشوا مع ربنا. روح السيد الرب عليا، لأنه اختارني عشان أفرح المساكين، وكلفني أبشر المأسورين بالإفراج والعمي بالنظر، وادي الحرية للمظلومين، واعلن إن الوقت اللي الله هيحرر فيه شعبه جه. والنهارده الكلام اللي انتوا سمعتوه اتحقق فعلا. اتحقق فعلا؟ المسيح بس هو اللي ممكن يحقق الكلام ده. طب ونعرف ازاي؟ وللحكاية بقية. يسوع راح بحر الجليل. ادخل جوه شوية كمان يا سمعان. استعدوا وارموا الشبك عشان تصطادوا. يا سيد، احنا تعبنا طول الليل وما اصطادناش حاجة، لكن على كلمتك ادينا هنرمي الشبك. يعقوب، يوحنا، يعقوب، يوحنا، قربوا، تعالوا ساعدونا، تعالوا. مش ممكن، مش قادرين. أفتكر في الوقت ده عرف بطرس إن يسوع ابن الله، بس كان خايف عشان عمل خطايا كتيرة في حياته. ما فهمش إزاي شخص طاهر وقوي زي يسوع يقدر يقبل واحد خاطي زيه. اخرج يا رب من عندي، أنا إنسان خاطي. لا ما تخافش، أنا لازم أروح. وأنا كمان هروح. وأنا كمان. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. كنت فين يا بنيامين؟ خرجت برضو مع أصحابك تاني؟ أيوة يا بابا. وكالب كان معاكم؟ أيوة يا بابا. مش قلت لك كذا مرة إني مش بحبك تقعد مع الولد ده؟ بس يا بابا، أنت تعرف إن أبوه بيآمن بالخرافات بتاعت يسوع ده؟ وإيه المشكلة في كده؟ إحنا مؤمنين إن ربنا هيبعت لنا ملك عظيم، لكن أبو صاحبك مصدق إن اللي اتولد في عشة بهايم ده هو الملك. كلام فارغ. طب لو طلع كلامه صح؟ بص يا بنيامين، اقفل الموضوع ده دلوقتي.
حاضر يا بابا. كلامي هيحييكم. اطلبوا ربنا، هو موجود. ادعوا له، هو قريب. والاشرار يرجعوا عن شرهم، والخطاة يسيبوا افكارهم الغلط ويتوبوا لربنا عشان يرحمهم ويغفر لهم، وساعتها تخرجوا بفرح وتعيشوا بسلام. استنى لما تعرف ايه اللي حصل النهارده. انا كنت هناك. احكي لنا. يسوع كان في الهيكل بيعلم الناس عن محبة الله، وكان في ناس كتير جوه الهيكل غير اللي واقفين بره. كلهم كانوا عايزين يشوفوه. يسوع أرجوك انقذ بنتي الوحيدة. يا سيد ارحمني، يا دوب عندها 12 سنة وبتموت. أرجوك تعالى معايا. يا يوس معلش، يسوع بنتك ماتت. ما تتعبش يسوع أكتر من كده. ما تخافش، آمن بس وهتبقى كويسة. يا بنتي قومي. ادوها حاجة تاكلها. ياه، معقولة ده حصل؟ ايوه، ومش ممكن تتصور ان هي كانت عيانة. بابا بيقول ان يسوع ليه اصحاب اعمالهم وحشه، وبيقول انهم خطاه. صح، لكن ده عشان يسوع بيحب كل الناس وبيهتم بيهم، مش مهم حالتهم ايه. بابا حكالي عن راجل اسمه متى، كان بياخد ضرايب من الناس اللي بيجوا البلد. تعالى معايا. ومتى ده واحد من ال12 تلميذ اللي اختارهم يسوع، وكانوا قريبين جدا منه وبيسافروا معاه يساعدوه وهو بيعلم الناس عن ربنا. وده سمعان اللي هو بطرس، وأندراوس أخو بطرس، ويعقوب، ويوحنا، وفيلبس، وبارثولماوس، ومتى انتوا عارفينه، وتوما، ويعقوب تاني، وسمعان تاني، ويهوذا أخو يعقوب، ويهوذا الإسخريوطي. ازاي تقدر تفتكر كل ده؟ عبقري. انتوا بتقولوا كده عشان ما انتوش عارفين حاجه. لا عارفة. انتي بالذات ما تفهميش حاجه. ما تقولش كده على صاحبتي. هقول واقول كمان. سيبها يا اخي. نعم، بتديني اوامر. عليك بيه اضربه. اديله عش على اضربه. خد على الارض. قصصه. اضربه. يلا اضربه. ولاد خد على الارض. بتوجع لو ما قوي. نضفناهاش هتوجع اكتر. ايه الحكاية؟ كان بيتخانق. انا ما سألتكيش يا ليئة. اسفة. اتخانقت مع كالب. كانوا بيتكلموا عن يسوع وهو واصحابه بيتقابلوا دايما في عشة سارة. قلت لك ان الكلام عن يسوع مش هيفيدك بحاجة، ما هوش ملكنا ومش هيبقى بس يا ملكنا. بابا يمكن يكون هو ابن الله بصحيح. كفاية كده. مش شايف انك صعب شوية مع الولد؟ ما افتكرش كده. مش هيحصل حاجة دلوقتي على العموم. أنا سمعت إن في واحد من أصحاب يسوع ده خاين. لو الكلام ده صح يبقى يسوع مش هيتعبنا تاني. حبوا أعدائكم،
احسنوا للي بيكرهوكم، باركوا اللي بيلعنوكم، صلوا للي بيظلموكم. واللي يضربك على خدك اليمين دور له خدك التاني. واللي يجي ياخد توبك سيب له باقي هدومك. واللي يطلب منك اديله. واللي يحتاج لحاجة بتاعتك ما تطلبهاش منه تاني. عاملوا الناس زي ما تحبوهم يعاملوكم. نفسي أعرف مين ده. تفتكر هو فعلا المسيح؟ كان يقصد ايه لما قال المسيح؟ اتكلم عن الموضوع ده في الهيكل. المسيح كلمة معناها المختار. يلا نمشي معاه. ودي بتعمل ايه هنا؟ معرفش. لو كان نبي بصحيح كان عارف مين الست اللي بتلمسه دي، وكان عارف قد ايه هي نكسة. أنا عارف مين دي يا سمعان. اسمع الحكاية دي. كان في 2 عليهم فلوس لواحد. واحد كان عليه 500 دينار والتاني كان عليه 50، وما كانوش قادرين يردوا الدين. قام سامحهم هما الاتنين. تفتكر مين منهم يحبه أكتر؟ بيتهيألي اللي كان عليه فلوس أكتر. كلامك صح. شايف الست دي؟ أديني دخلت بيتك وما جبتليش مية أغسل رجليا، لكن هي غسلت رجليا بدموعها ومسحتها بشعر راسها. أنت ما رحبتش بيا، لكن هي من ساعة ما جيت وهي بتبوس في رجليا. أنت ما دهنتش راسي بالزيت، وهي دهنت رجليا بالعطر. أقول لك حاجة، محبتها الكتيرة بتقول إن اللي اتغفر لها كتير، واللي يتغفر له قليل بيحب قليل. خطاياك اتغفرت. إيمانك أنقذك. ربنا يباركك. من فضلك شيلني. تعالى. شايف دلوقتي؟ أنا شايف يسوع. اكيد ده نبي. أهو بصوا فعلا نبي. معقولة؟ خرج الفلاح عشان يزرع، وهو بيزرع وقعت بذور على الطريق فداسها الناس، ونزلت الطيور أكلتها. ووقعت بذور على الحجارة فنبتت، لكن المية كانت قليلة فنشفت. ووقعت بذور تانية وسط الشوك، بس طلع معاها الشوك وخنقها. وقعت بذور على أرض كويسة، دي طلعت غلة كتيرة قوي، 100 مرة أكتر. لكن آدي معنى المثل. الزرع هو كلام الله. البذور اللي على الطريق هم الناس اللي بيسمعوا، لكن إبليس بيجي وياخد الكلمة من قلوبهم لحسن يتوبوا ويأمنوا. والبذور اللي وقعت على الحجارة هم اللي سمعوا وفرحوا بالكلام،
بس ما تأصلش فيهم، بيقبلوا الكلام بسرعة، وأول ما تيجي التجارب يرجعوا تاني. والبذور اللي وقعت وسط الشوك هم اللي بيسمعوا، لكن الاهتمام بالدنيا والغنى ومتع الدنيا بيخنقهم، دول ما بيجيبوش ثمر. واللي بيتزرع في الأرض الكويسة هم اللي بيسمعوا كلمة ربنا ويحفظوها في قلبهم الطاهر، دول هم اللي بيجيبوا غلة كويسة. يا سيد، هنموت غرقانين، الموت هيغرقنا كلنا، انقذنا يا سيد. هينقذنا هينقذنا. راح فين إيمانكم؟ ده عاجبني. بكام؟ ناتان سمعت؟ يسوع جاي. يسوع جاي هيفوت هنا من بره البلد. يلا بينا. أنا آسف يا بنيامين، سامحني. ماشي. يا سيد، لازم نمشي الناس ونخليهم يروحوا لأي مكان من اللي حوالينا ويجيبوا لنفسهم أكل. المكان ده مقطوع. هاتولهم انتوا حاجة ياكلوها. احنا كل اللي عندنا 5 ترغيفة وسمكتين. يا رب ليك الحمد، انت ملك الملوك، انت اللي بتطلع العيش من الارض. مش معقول. ازاي لغاية دلوقتي مش مآمن ان يسوع ابن الله؟ كنت فين؟ بابا لازم اقولك على كل حاجة. رحنا كلنا نشوف يسوع. ليه؟ انا لسه مش مصدق مع اني شفت بعيني. اخد 2 سمكتين و5 ترغيفة وخلى كل الناس تاكل وتشبع. مين يعرف يا يوناثان؟ مش يمكن يكون هو المخلص بصحيح؟
انت ابتديتي تصدقي الكلام الفارغ ده؟ طب نعمل ايه؟ بيقول ايه كلام الله؟ فاهمه كويس؟ تحب الرب إلهك من كل قلبك وكل نفسك وبكل قدرتك وبكل أفكارك، وتحب قريبك زي نفسك. مظبوط، نفذ الكلام ده تحيا. ومين هو قريبي؟ كان في واحد مسافر من أورشليم لأريحة، طلعوا عليه لصوص، عروه وجرحوه وسابوه بين حي وميت. بعدين كاهن جه ماشي في السكة، لكنه شافه ومشي. وبعدين لاوي جه بص عليه ومشي برضه. لكن واحد سامري كان معدي، لما شافه صعب عليه، ربط له جروحه وحط له عليها دواء وركبه على حمارته وطلع بيه على مكان يبيت فيه. تاني يوم راح دفع فلوس لصاحب المكان وقال له خد بالك منه، أي حاجة تصرفها هدفعها لك لما أرجع. تفتكروا مين من التلاتة بقى قريب الراجل اللي طلعوا عليه اللصوص؟ العمل معاه معروف. روحوا واعملوا زيه. سيبوا الولاد يجوا هنا وما تمنعوهمش، ملكوت الله للي زيهم. الحقيقة المهمة، اللي ما يقبلش ملكوت الله زي ولد من دول مش ممكن يدخلوا، لأن اللي يقبل الولاد دول علشاني بيقبلني، واللي يقبلني يقبل اللي بعتني. الأصغر فيكم هو أعظمكم. حسنا لله. ايه اللي بيحصل فيه ايه؟ يسوع الناصري معدي. يا يسوع، يا ابن داوود ارحمني ارحمني. عايزني أعمل إيه عشانك؟ عايز عينيا تفتح. فتح، إيمانك شفاك. أنا شايف أنا شايف. يا ربي خلصني. دلنا على الطريق يا رب. اهو شايف؟ ايوه. الراجل ده طالع على الشجرة ليه؟ اصله قصير وعايز يشوف. انزل بسرعة يا زكا، النهاردة هزورك في بيتي. بتقول بيتي؟ ده مين ده اللي هيزوره في بيته؟ ازاي زكا يعرف يسوع؟ يا رب، أنا حدي نص أملاكي للمساكين، واللي غشتهم هرجع لهم قد اللي خدته 4 مرات. أنا مش مصدق، عشار يدفع فلوس؟ مش ممكن.
البيت ده نال النجاة والخلاص عشان الراجل ده برضه من نسل إبراهيم، لأن يسوع جه علشان يخلص الخطاة. اسمعوا، احنا رايحين أورشليم، وكل المكتوب عن ابن الإنسان هيتم. هناك هيتسلم لأعدائه، وهيستهزئوا بيه، وهيشتموه، وهيجلدوه، وفي النهاية هيقتلوه، وفي تالت يوم هيقوم. اهلا يا ساره. اهلا اهلا. ايه ده؟ في حاجه متغيره هنا. ايوه، حمار ساره ضاع. ما ضاعش، اديته الواحد يستعمله. ده مين ده اللي يعوز حمارك العجوز؟ يا معلم خلي تلاميذك يسكتوا. عايز اقول لك لو دول سكتوا الحجارة من نفسها هتهتف. السلام والبركة والمجد ليك. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 16 هو يسوع متضايق كده ليه؟ الناس خلوا الهيكل عبارة عن سوق، مش مكان لعبادة ربنا. مكتوب بيتي بيت للصلاة، وانتوا خليتوه مغارة لصوص. هيموت حيواناتي، امسكوه امسكوه. بس كده ده قليل قوي. ما تقدريش تدفعي اكتر؟ عارفين الست الفقيرة دي دفعت أكتر من الكل، عشان دول دفعوا عطاهم من اللي فاضل عندهم، لكن هي مع إنها فقيرة دفعت كل اللي عندها. يا معلم احنا عارفين ان تعليمك كله مظبوط، وعارفين كمان انك مش بتحابل اي حد وبتعلم عن الله بالحق. قول لنا يا ترى ندفع الضريبة لقيصر ولا لا؟ خد بالك دول عايزين يجربوه. وروني دينار. عملة فضة. الصورة والكتابة دول بتوع مين؟ قيصر. يبقى حاجة قيصر تروح لقيصر، وحاجة ربنا ادوها لربنا. بص اهو بطرس، تفتكر ايه اللي بيعمله؟ يظهر انه بيشتري اكل العيد. كنت مشتاق اني اكل معاكم اكلة العيد قبل ما اتألم،
لأني مش هاكلها تاني إلا بمعناها الحقيقي في ملكوت الله. الحمد والشكر ليك يا رب، يا ملك الكون، يا اللي بتدينا أكلنا من الأرض. خدوا وقسموها مع بعض. الحمد والشكر ليك يا رب، يا ملك الكون، يا اللي بتدينا العيش من الأرض. ده جسمي اللي هضحي بيه. اعملوا كده وتذكروني. الكاس ده هو العهد الجديد بدمي اللي هضحي بيه عشانكم. بس اللي هيخوني قاعد ياكل معايا. صحيح ابن الإنسان هينفذ خطته المرسومة، بس يا ويل الشخص اللي هيخونه. لا يمكن. مستحيل. حد مننا هيسلمه؟ قول لنا مين الخاين. يا رب أنا مستعد أروح السجن معاك وأموت كمان. اسمع يا بطرس، قبل ما اديك يدا النهارده هتنكر 3 مرات انك تعرفني. المجلس قرر قرار. يوناثان، ايه الحكاية؟ يظهر ان مملكة اللي بيقولوا عليه مالك ده راحت عليها. جالي جواب دلوقتي من المجلس. واحد من تلاميذ يسوع اسمه يهوذا الإسخريوطي وافق انه يسهل لنا عملية القبض عليه. وازاي قدروا يتفقوا معاه على كده؟ حاجة بسيطة، 30 حتة فضة، والليلة هيقبضوا على يسوع ومش هيسيبوه يهرب. لا، مش ممكن. يهوذا، القبلة تسلم ابن الإنسان. يا رب نضربهم بالسيف. يلا قبضوا عليه. كفاية كده. معجزة. زي ما تكونوا طالعين على لص بالسيوف. ما انا كنت قدامكم كل يوم في الهيكل وما قربتوليش، لكن هي دي ساعتكم، ساعة ما يسود الشر. قبضوا عليه. وهذه لبس الملوك. ايه اللي حصل؟ ويا ترى جلالتك هتخلصنا ولا هتنقذنا؟ وده كمان كان مع يسوع. يا ستي ده أنا حتى معرفوش. أنا شفتهم مع بعض. وانت كمان منهم. أنا مش منهم.
أنا متأكد إن الراجل ده كان مع يسوع، ده حتى من الجليل. يا عم روح. أنا مش فاهم أنت بتتكلم عن إيه. بنيامين الحق، يسوع في مشكلة. يلا نادي الباقيين. مين اللي ضربك؟ اتنبأ. مين اللي هيضربك؟ كفاية، قلت كفاية. هاتولي المجلس. يلا. قول لنا، هو أنت المسيح؟ إن قلت لكم مش هتصدقوني، وإن سألتكم سؤال مش هتردوا عليا، لكن من هنا ورايح ابن الإنسان هيكون على يمين الله القوي. على كده أنت ابن الله؟ تمام زي ما بتقول. مين اداله الحق يقول الكلام ده؟ ادينا سامعين بقوتنا اللي بيقولوا. ناخده لبيلاطس. ايوه خدوه. دول واخدين يسوع لبيلاطس البنطي. بيلاطس البنطي ده اوحش واحد في الحكام، ده ياما حكم على آلاف الناس بالإعدام وعلقهم على الصلبان. اتحرك. جايين بدري كده ليه؟ وعايزين مني ايه؟ الراجل ده بيهيج الناس في البلد وعمل مشاكل في سوق الهيكل. يبقى يستحق ايه بقى؟ احكم عليه. انا مش لاقي فيه اي حاجة تستحق الحكم. احنا شايفينه انه مذنب، وبيقول الناس ما يدفعوش الضرايب، وبيقول انه هو المسيا الملك. ملك؟ انت ملك اليهود؟ زي ما بتقول. ابتدى في الجليل وهو جالنا هنا. الجليل؟ الراجل ده جليلي؟ يبقى لازم هيرودس هو اللي يحاكمه، مش هو لسه في اورشليم؟ خدوه لهيرودس. بتقول ايه على نفسك؟ ومين هم تلاميذك؟ ناس كتير بتقول انك بتعمل معجزات. وريني حاجة كده. مولانا ده هيفسد لنا البلد كلها، وبيقول انه الملك. الراجل ده ملك؟
مولاي، حيوه كلكم. رجعوه لبيلاطس، دي مسؤوليته هو. الراجل ده ما عملش أي حاجة تستحق الموت. الأحسن إني أجلده وأفرج عنه. مش انت لازم تفرج لنا عن حد من المساجين في العيد اللي جاي؟ افرج عن باراباس ايوه وخد ده بداله. ايوه باراباس. أنت وأنت اجلدوه. امشوا من هنا، ابعدوا عنه. ابعدي ابعدي. مش ممكن يقتلوه، مش كده؟ ابعدي، اتحرك، قوم. انت اسمك ايه؟ سمعان القيرواني. تعال معايا. انزل هنا بسرعة، أسرع. ماشي، كمل، ماشي. أسرع أسرع. سامحهم يا رب، مش عارفين بيعملوا ايه. خلص ناس كتير، خليه يخلص نفسه. أيوة، خلص نفسك لو كنت أنت المسيح بصحيح، وانزل من على الصليب، ورينا معجزة من معجزاتك. مكتوب على اليافطة دي؟ مكتوب ملك اليهود. لما يسوع ملك ليه بيعملوا معاه كده طيب؟ أنا مش عارف.
يوناثان ده فعلا ملك. ايه اللي بيحصل؟ أبتاه استودع روحي في ايدك. أنا جهزت القبر للمعلم وعايز استلمه. ممكن تاخده. من فضلك عايزين نمشي وراه. أهلا بيكم، بس اتفضلوا السبت قرب. مش مصدقة إننا مش هنشوف يسوع تاني. استني، مش فاكرة يسوع قال ايه قبل كده كذا مرة؟ ايه؟ أنا فاكر إن يسوع قال إنه بعد 3 أيام هيقوم تاني. ايه ده؟ الحجر متضحك بعيد. ازاي تدوروا على الحي وسط الميتين؟ هو مش هنا، قام. فاكرين قال لكم ايه وهو في الجليل؟ ابن الانسان هيتقبض عليه ويتصلب وهيموت ويقوم في اليوم الثالث. اسمعوا، ما لقيناش الحجر على القبر ودخلنا جوه ما لقيناش جسد يسوع. دافيد، وفجأة ظهر لنا ملاكين بيلمعوا زي الشمس وقالوا لنا ازاي بتدوروا على الحي وسط الميتين. صدقوني. انت متأكدة؟ أنا مش مصدق بصراحة. أنا مش مصدق. صدقوني. كويس، مش ممكن. صدقوني شفناهم. تعالوا بنفسكم بصوا القبر فاضي وهو مش هناك. صدقنا يا بطرس. الرب قام فعلا وظهر لسمعان وما عرفناهوش في الأول،
واحنا في السكة. لكن لما كسر العيش عرفناه. عمواس غريبة انه راح هناك. السلام لكم. ايه اللي ملخبطكم كده؟ ايه اللي بيخليكوا تشكوا في قلوبكم؟ بصوا، اهي ايديا ورجليا، اتأكدوا ان انا قدامكم. المسوني وهتتأكدوا. الروح ملهوش لحم وعظم زي ما انا قدامكم. أنا قلت لكم الكلام ده لما كنت معاكم. كل اللي اتكتب عني وكلام الأنبياء القديم والمزامير لازم يتحقق. أهو المكتوب، المسيح لازم يتألم ويقوم من الموت في اليوم الثالث، وباسمه هيتبشر برسالة التوبة ومغفرة الخطية في كل مكان في العالم من أول أورشليم. لما كالب قال لي إن يسوع ابن الله ما صدقتوش، وبعدين لما شفت معجزات يسوع العجيبة وسمعته وهو بيتكلم عن محبة الله، وشفت كل الحاجات الوحشة اللي عملوها مع يسوع، شفته بينضرب وشفته بيتعلق على الصليب وبيموت، وشفتهم وهم بياخدوه من على الصليب بعد ما مات. ساعتها افتكرت إني مش هشوف يسوع تاني، لكن حصلت حاجة عجيبة. ربنا حقق وعده. ربنا وعد إن يسوع هيقوم من الموت، ويسوع بيأكد إن كل اللي يآمن إن هو ابن الله هيعيش معاه دلوقتي ويعيش معاه للأبد. وأنا مبسوط إني أعمل كده. دي حكاية عظيمة بصحيح وحقيقية كلها. أديكوا شفتوا حقيقة يسوع وتعجبتوا مع كالب ومع يوئيل ونسان وبنيامين، وديكوا شفتوا وسمعتوا إني اخترت إني آمن إن يسوع ابن الله وطلبت إنه يعيش فيا. ودلوقتي جه دوركوا تختاروا. تحبوا تطلبوا من يسوع إنه يعيش فيكم؟ يمكن تقول أنا مش فاهم، أو الأول أتكلم مع ماما وبابا، أو أنا لسه مش جاهز. ويمكن تقول أيوة، أنا عايز أطلب من يسوع يعيش فيا دلوقتي. أنا عايز يسوع يغفر لي كل خطاياي، كل الغلط اللي عملته أو فكرت فيه أو قلته. وممكن تقوله كمان إنك عايز تعيش معاه للأبد. لما تختار وتقول أيوة، تبقى محتاج تكلم ربنا بكلامك أنت، أو تصلي كده: إلهي الحبيب، أنا مؤمن إن يسوع ابنك. أشكرك عشان يسوع مات على الصليب بسبب أخطائي اللي عملتها وفكرت فيها وقلتها. من فضلك اغفر لي كل أخطائي، وأطلب من يسوع يكون معايا ويعيش فيا دايما. ساعدني أعيش زي ما أنت يا رب عايزني أعيش. أشكرك عشان بتسمع صلاتي. تحب تصلي كده دلوقتي؟ إن كنت تحب تصلي، كلم ربنا معايا دلوقتي. أنا هصلي بالراحة، وممكن تكرر بعدي جملة جملة. يا إلهي، أنا مؤمن إن يسوع ابنك. أشكرك عشان يسوع مات على الصليب بسبب الخطايا اللي عملتها وفكرت فيها وقلتها. أرجوك اغفر لي خطاياي. أنا عايز يسوع يكون معايا ويعيش فيا دايما. ساعدني أعيش زي ما أنت عايزني أعيش. أشكرك عشان بتجاوب صلاتي. آمين. صدق وعود ربنا إنه بيحبك وإن يسوع هيكون معاك على طول. إن صليت الصلاة دي يبقى كويس لو حكيت لماما أو بابا أو أي واحد من أصحابك. أنت ابتديت حاجة حلوة أوي في حياتك. ابتديت تعرف يسوع والله الآب. في 4 حاجات هتخليك تفهم ربنا وتحبه أكتر.
اقرأ الكتاب المقدس كل يوم وهتلاقي فيه ميات من وعود الله ليك. كلم ربنا، ممكن تكلمه عن أي حاجة وفي أي وقت وفي أي مكان. كلم أصحابك عن يسوع صديقك، وحاول تتقابل مع المؤمنين اللي بيعرفوا يسوع. انبسطنا إن احنا حكينا لك القصة الحقيقية ليسوع. دلوقتي جه دورك، روح احكيها لأصحابك.